السلام عليكم البنات. اليوم غادي نجد لكم تيراميسو. غادي نحتاجو هاد لي بودوار هادو، ماسكاربون 250 غرام و 20 سنتيلتر تاع لا كريم فلويد، 50 غرام تاع لو سكر غلاس، دو نوتيلا مي سي با اوبليجي. خصنا لا كريم ان باتور الكتريك، خصنا un saladier و لو باتور ولا كريم ليكويد ولا ماسكاربون يكونوا في الثلاجه، يكونوا باردين باش تطلع لنا مزيان لا كريم تاعنا. هنا لو كاكاو للتزيين، وهنايا عندنا لو بلاطو. انا غادي نديرو في هذا البلاطو تاع لي لازاني، ولا تقدروا ديروهم دون دي بتي فير ولا دون دي بتي فير سبيسيال تيراميسو. فوالا بون البنات، الا ما عندكمش هاد لي بودوار هادو تقدروا ديروه بلو سبيكيلوز، بهاد الكاطو هادو كيجيو حتى هما بنين. غادي نديرو الماسكاربون هي الاولى، la crème fluide, وغادي نديرو السكر. نديرو غير شويه بون لانستون، حيت الا كثرنا ما غاديش. بسم الله. باقا لينا شويه باش تشد في روحها. كتشد شويه د الوقت البنات باش ما بقاتش ليكيد، خص مازال شويه. بركة عليها. فوالا شتو هاد لا كريم هادي تقدروا ميم ديروها لي غاتو، سابيل كريم شانتي،
تقدروا ديروها ميم بور لي غاتو. غادي ندوزو كيفاش غادي نديرو بور باش نصاوبو لو تيراميسو. كناخدو هاد البسكوي هذا كنديروه سوا في الشوكولات والماء ولا الحليب والشوكولات. انا درت الحليب والشوكولات. غادي نديرو لا بروميير ايتاب تاع لو بسكوي. ابري غادي نديرو لا دوزيام ايتاب تاع لا شونتي اللي صوبنا. باغ كونطخ خصكم تخليوه في الثلاجه بوندون اون نوي، وإلا بغيتو تصاوبوه لابريميدي خصكم ديروه اون نوي، وإلا بغيتو ديروه كومون دير العشيه خصكم ديروه في الصباح. مي يبقى في اون موا في الثلاجه بوندون ضحكاتني بنتي pendant toute l'après-midi quoi, toute l'après-midi, toute la matinée. Ah là غادي يكون un peu compliqué. Hop, voilà, obligé. خاص شويه الصبر البنات، غير بشويه، حيت نورمال كتلصق، حيت لي بودوار فيهم لي بودوار يسون ان بو مويي كوا، يسون خازقين وكتلصقوا. غنديرو دوزيام ابري. لا بغينا نديرو نيتيلا، on peut mettre un peu de Nutella dans chaque. C'est pas obligatoire de dire Nutella, c'est chacun et ses goûts. نديرو chaque. C'est très important تخلوها تبرد toute une nuit ولا toute une après-midi، sinon دوك لي بودوار ما غاديش يجيو كما كنقولوا يجيو bien mou. Après نقدروا نديروهم مع الكافي ولا الشوكولات ولا لي فريز، نتوما وحسب الذوق تاعكم اللي كيعجبكم. انا كنديرو نورمالمون بلو كافي، مي الولاد ما كيبغيوش لو كافي، كناخذوا لو ريست تاع لا شونتي كنديروها كمسا. هوب كنحاولوا نقادوها باش يولي لنا ان بو، باش يولي مقاد بارتو. هنا انا درت المول صغير، مي الا بغيتو ديروا المول كبير خصكم دوبليو لي دوز. دابا وليت ديروا 250 غرام تاع الماسكاربون ديروا 2 fois 250 غرام، و pour la crème liquide pareil ديروا 2 fois la dose. كنحاولوا نغطيو
لي بسكوي تاعنا بلا كريم باش ما بقاش تبان. ابخي من بعد نحاولوا نغطيو هكا باش ما يبانش البسكوي. تمام. الجهات اللي ما فيه نحاولوا نغطيوه. كنمسحوا الجناب. نمسحو الجناب باش يولي حيت نورمال ملي كنديرو كناخدو الكاكاو كنحاولو نديروه باغتو باش يغطي لينا شويه هذاك لي ولو سوبود كمسا. فوالا البنات وكنخلوه في الثلاجه بوندون الليله كامله ولا صوبتو في الصباح الصباح كامل ولا العشيه في الديسير. كنتمنى يعجبكم البنات بالصحه والراحه. فوالا البنات كيفاش كيجي. هوب يلا كريم لا بالصحه والراحه البنات.